أهلا، كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. زي ما بنعرف إنه الشمام من الفاكهة الصيفية اللذيذة والمنعشة، متعودين ناكلها زي ما هي أو بنعملها كوكتيل أو آيس كريم. وبالمناسبة عملت وصفة آيس كريم بالشمام، بتلاقوا الرابط أسفل الفيديو، وكمان بالبطاقات اللي حتظهر بعد شوي. وصفة اليوم مختلفة شوي، يمكن البعض منكم ما بيعرفها. رح نعملها سلطة وندخل فيها بعض المكونات المناسبة إلها. ويلا نبدأ على طول بالوصفة. ملك وصفة اليوم الشمام، ورح نحتاج كمان للخس. أي نوع خس بتفضلوه مش مشكلة، فأنا كان عندي هذا النوع وحبيته بالوصفة لأنه ملون. عندي كمان جرجير، فرح نحتاج بس للورق. نحتاج لورق ريحان كمان، كثير مهم للوصفة لأنه بيعطي طعم مميز. فلفل ألوان وأوراق نعناع، وبزر قرع أو بزر عين شمس. وآخر مكون معانا جبنة الحلوم أو الفيتا، وعرق بصل أخضر. والدريسنج رح نحكي عنه بعد ما نفرم المكونات، فكملوا الفيديو للآخر لحتى تشوفوا البدائل اللي ممكن نضيفها لو مش حابين إشي معين من اللي ضفناه. ولا تنسوا تضغطوا على اللايك لحتى يوصلكم كل الفيديوهات اللي بنعملها أول بأول. في البداية رح أفرم الفلفل الألوان بقطع متوسطة. استعملت عندي اللون الأصفر واللون الأحمر. أسهل طريقة إنكم تقطعوهم بالعرض بعدين بالطول زي ما أنا بعمل، بعدين بالعرض لحتى تطلع الأحجام متساوية. وقطعت كمان الفلفل الأحمر بنفس الطريقة. بعد ما فرمت الفلفل راح أرتب أوراق الجرجير، بس يفضل تكون ناشفة من المي. السلطات الأفضل إنه إحنا نحطها بصحن التقديم على طول، خاصة السلطات اللي فيها طبقات. بعدها بوزع أوراق النعناع بدون ما أفرمها، بس بشيل طرف القمع. بعدها بوزع الفلفل. تناسق الألوان بهاي السلطة كتير حلو وكتير مشهي كمان. راح أوزعهم بطريقة مناسبة على الصحن. هلأ إجا دور الخس، راح أستعمله كله وراح أفرمه زي ما انتو شايفين بواسطة السكينة. ما بدي إياه كتير ناعم ولا كتير خشن، وسط زي ما أنا عملته. وراح أحطه على كامل الصحن زي ما بتشوفوا. صراحة المنظر مش طبيعي، قد ما هي زاكية مفكرة هلأ أقوم أعملها كمان مرة. وهيك بعد ما وزعت كل الكمية، ممكن ترجعوا تفرموا كمان فليفلة وتحطوها. بعدها مكعبات الجبنة. هاي الجبنة أنا قطعتها مكعبات، ضفتها كمان على المواد اللي عندي. وهلأ إجا دور بطل الوصفة معانا. أنا قطعته تقريبا مكعبات أو مستطيلات، ولكن الأفضل تعملوه على شكل كرات لو عندكم الملعقة الخاصة. ولكن بما إنها مش متوفرة عندي، فقطعتهم بالشكل اللي بتشوفوه ووزعتهم فوق المكونات بالصحن. تقشير الشمام جدا سهل، نفس البطيخ، فبنشيل القشرة وبنقطعهم بالشكل اللي بدنا إياه. أما هلأ أجا دور الدريسنج. الدريسنج رح نحتاج لبرتقال وريحان، ملعقة كبيرة من العسل ورشة ملح. ففي البداية عصرت حبة برتقال وفرمت عليها الريحان زي ما واضح معاكم. كتير بيطلع طعمهم واضح أكثر من لو ضفتهم للسلطة. بضيف عليهم ملعقة كبيرة من العسل ورشة صغيرة ملح، وبدي أراعي كمية الملح اللي بالجبنة. ورشة فلفل أسود وملعقة خل بلسمك، ملعقة زيت زيتون وملعقة صغيرة من الخردل. فراح أخلط كل هالمكونات مع بعض، ولو عندكم مرتبان يكون أفضل الخلط فيه. فبتضلكم تحركوهم لحد ما تتجانس كل المكونات على الآخر. هم ما اختلطوا معي منيح، فاضطريت إن أنا أحطهم في مرتبان وأسكره وأرجه زي ما انتو شايفين، وهيك اختلط معي تماما. فرح أحطهم على السلطة، بس متى؟ وقت التقديم. ما تحطوا دريسينج على السلطة وتتركوها فترة، لما بطلع زاكي ممكن تدبل معاكم الخضار. آخر شي رح أوزع البذور. حاولوا قدر الإمكان تدخلوا بذور القرع بأكلكم لأنه كثير مفيد. وعلى الوجه
بحط ريحان. شايفين جمال السلطة وغناها بالفوائد؟ زي ما لاحظتوا دمجنا بين الخضار والفواكه، لكن أكيد فينا نغير، مثلا ممكن الفلفل نحط أناناس، ممكن شرايح تفاح أخضر، وممكن بدل الجرجير نحط سبانخ، وبدل البذور ممكن نحط جوز أو كاجو. فممكن انتوا تتفننوا فيها زي ما بدكم. فانتوا اعملوا السلطة بنفس الطريقة وبعدها شوفوا شو النكهة اللي ما حبيتوها واستبدلوها على ذوقكم. وهيك يا حلوين عملنا سلطة بالشمام كتير زاكية وجدا سهلة وخفيفة. ولو جربتوها خبرونا رايكم بالتعليقات، ولا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب لحتى توصلكم الفيديوهات على طول. وشكرا كتير لمتابعتكم، ويعطيكم ألف عافية.